أنت وأمي يا أبا عبد الله بأبي. في الخرائج والجرائح عن أنس عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لما أراد الله أن يهلك قوم نوح أوحى إليه أن شق ألواح الساج، فلما شقها لم يدري ما يصنع بها، فهبط جبرائيل فأراه هيئة السفينة ومعه تابوت به 100,000 مسمار. قال: فسمر بالمسامير كلها السفينة. جبرائيل كان يري نوح السفينة، ونوح كان يبني السفينة لما يراه من هيكلية السفينة. كان مساعد من قبل جبرائيل، وكان مع جبرائيل 1000 مسمار. يقول: إلى أن بقيت 5 مسامير. يقول: فضرب بيده إلى مسمار فأشرق بيده وأضاء كما يضيء الكوكب الدري في أفق السماء. واحد من المسامير بقى 5. فتحير نوح، فأنطق الله المسمار بلسان طلق، فقال: المسمار يتكلم مع النبي: أنا على اسم خير الأنبياء محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فهبط جبرائيل فقال له: يا جبرائيل، ما هذا المسمار الذي ما رأيت مثله؟ فقال: هذا باسم سيد الأنبياء محمد، أسمرة على أولها على جانب السفينة الأيمن. ثم ضرب بيده مسمار ثاني فأشرق وأنار. هذا المسمار الثاني. فقال نوح: وما هذا المسمار؟ فقال: هذا مسمار أخيه وابن عمه سيد الأوصياء علي بن أبي طالب عليهما السلام، فأسمره على جانب السفينة الأيسر في أولها. جبرائيل الآن يقول للنبي نوح شنو يسوي. في بداية السفينة حط مسمار باسم النبي محمد ومسمار باسم أمير المؤمنين علي. يقول: ثم ضرب بيده المسمار الثالث فأزهر وأشرق وأنار. فقال جبرائيل: هذا مسمار فاطمة، فأسمره إلى جانب مسمار أبيها. يقول: ثم ضرب بيده مسمار الرابع فزهر وأشرق وأنار. فقال جبرائيل: هذا مسمار الحسن، فأسمره إلى جانب مسمار أبيه. ثم ضرب بيده إلى مسمار خامس فأزهر وأنار وأظهر النداوة. المسمار أظهر مادة أشبه بالدم. فقال جبرائيل: هذا مسمار الحسين، فأسمره إلى جانب أبيه. فقال نوح: يا جبرائيل، وما هذه النداوة
في مسمار الحسين؟ فقال جبرائيل: هذا هو الدم. فذكر له قصة الحسين عليه السلام وما يجري عليه، فلعن الله قاتليه وظالميه.